فوفانا ما شاء الله مكرر. جاوب في الربع قبل ادش السياره ونجاوب على اسئله. اي سؤال في مقارنه، فلان افضل من فلان، هالنادي احسن من هالنادي، رتب لي احسن ثلاثه بالتاريخ، ما راح اجاوب. بس كبرنا والله كبرنا. والسؤال المكرر راح احطه بالعام عشان خلاص اذا جاوبت على واحد يعني مجاوب على الكل. ان السؤال مالكم فوفانا ما شاء الله مكرر. يا جماعه لا تنسوا انا محلل في الكالتشو، يعني ترى للحين ما دشيت بعمق الدوري السعودي، حبه حبه علي. السلام عليك يا يوسف، والله حبيتك. سألني عن لاعب كان في الكالتشو ونانا. لو تسألني من التوب 5 الموسم الماضي، لا ليش توب 5، توب 3. ونانا واحد من افضل حراس العالم، من افضل حراس العالم، يلعب بالقدمين. بداية الهجمة عنده مو صاحي والله. يعني راح تشوف اليونايتد مختلف في بداية الهجمة، ترجع حق الحارس وانت مطمن، ككرات قصيرة او طويلة، وردة فعل ممتازة. فرق السم، ما بقولك فرق السم على الارض عن دخية عشان لا اظلم دخية، بس وايد احسن من دخية. نقلة حق اليونايتد بالحراسة، نقلة والله والنعم باهل البحرين، على العين والراس. توقع مبابي، يعني تبيني تسليك ها؟ اي شيء؟ ايه اتوقع هالصيف، والله اعلم. بس عندي مصدر؟ لا. في معلومة اسند عليها؟ لا. بس مجرد انه بعد كل هالشوشرة ويكمل مع الجمهور والبيئة ومع الإدارة، اتوقع خلاص يتوكل على الله ويروح مدريد وينطلق للجوائز الفردية. شوف انا شفت نهائي 94 لايف كاس العالم، بس مع الاهل مو فاهم شيء. يلا من يفوز؟ اوه بلنتيات البرازيل وايطاليا، فازوا لابسين اصفر، يلا معاهم. بس لعبت فيفا 93 سيجا اللي على خولت، صورة خولت. بس فعليا ركزت قبل كاس العالم 98، يعني ركزت اوكي، قمت احفظ اللاعبين. وبعدين ويننج 11 3 اللي هو ما بعد الدوري الياباني بلاي ستيشن 1 طورنا والله. فاي واحد تقول له نيجيريا يعد لك اياهم، اموكاشي وبابانجيدا واوليسي وبابايارو. كان منتخب احنا نشوفه يعني اوه شيء عالمي، وصدق كان عالمي. مع كل الحب والاحترام حق يان سمر، لكن ونانا حاليا لا يعوض. ففي الحراسة جودة اقل. تورام في الهجوم كمعدل عمر اسرع من لوكاكو وتزيكو، شوي مختلف عنهم لكن بخبرة اقل. لكن كمستقبل متفائلين فيه. فراتيزي صفقة ممتازة كلاعب بوكس تو بوكس في خط الوسط. كوادرادو ازعاج كوينج باك يمين بخطة الثلاثة، مزعج بخبرته يعني. بشكل عام الكالتشو اعطيك اياها، الكالتشو ما راح تاخذ نجم جاهز، كلهم لاعبين واعدين او لاعبين عندهم مشاكل مع انديتهم او لاعبين ليفل بي مو اي. فلازم نرضى بالامر الواقع. حاليا الوضع بطيء وشبه ممل. انا ما زلت عند قناعتي، من راح يوهانسن من الاتحاد الاوروبي ومسك اسوأ شخصية ادارية في عالم كرة القدم، بلاتيني، تقريبا في يناير 2007، وفساد وقانون اللعب المالي النظيف ويألف بالقوانين، وصار جاب كبير، العملية ما صارت منظمة. فالبريمير ليج صار قوي بحقوق النقل التلفزيوني ويستاهلون. الكالتشو انهار بقراراته الإدارية الغبية، زائد ان الاتحاد الاوروبي ما ساعدهم. القطبين في اسبانيا تعاقدوا مع شركات خاصة لحقوق النقل، وصار في مسافة كبيرة مع أندية الليغا اللي هم اعتقد تعاقد مع ميديا برو. وبس نشوف اخر 10 سنوات احتكار 4-5 أندية، حتى اللاعبين الافضل عندهم. بس هذا بعد صار في شحب المواهب اساسا، لان اقتلوا كرة الشارع الفطرية، صاروا اللاعبين آلات. والله موضوع متشعب كبير. والله اي شخص يسألني عن لاعب الكالتشو استانس، يعني احس ان احنا انقرضنا. وما الوم الناس، يعني هذا الجيل الصغير ليش يطالع الكالتشو؟ ليش؟ اروح اطالع لي بريمير ليج، اجواء حلوة، التصوير حلو، تنافس، نجوم. اروح اظلم واحد عمره 10 سنوات ولا 12 سنة حب كرة القدم، تعال شوف سبيتزيا؟ ليش؟ لا حبيبي نواف، تسألني عن هويلاند اتلانتا. يا اخي هذا اللاعب قوي، بس يبي له صبر، مو جاهز. بس عنده امكانيات انه يصير اقوى من بلاهوفيتش. ما بقول هالاند ان هالاند مرحلة مختلفة،
ليفا مرحله مختلفه، هذول خلاص وصلوا مرحله عاليه. بس هويلاند عنده امكانيه انه يصير واحد من افضل مهاجمين العالم، من التوب 5 على الاقل، اذا مدرب صح، بيئه صح. اعتقد بعض الصحف وهي تحط الرسم الخططي حق ميلان حطت بوليسيتش تحت المهاجم، في حال ان ميلان شرى جناح ايمن او ان بوليسيتش ياخذ هذا المكان. بالنهايه راح يكون افضل من سالمايكرز وراح يكون افضل من جونيور ميسياس. اللاعب نسخته بدورتموند كانت مغريه لكل انديه اوروبا. بتشيلسي معدل اصابات وما برز بصراحه، يعني ما شفت منه شيء مبهر، لكن ان شاء الله نتفائل. بالنهايه افضل من الموجودين بصراحه. بكل بساطه واختصار، انا كنت متفوق بشكل كبير بالثانويه العامه، فقبلوني بالهندسه بشكل فوري بجامعه الكويت، لكن اهملت نفسي بشكل كبير. يعني 2.5 أو 3 سنوات بالهندسه، ضيعت سنوات عمري من دون لا اسوي اي شيء، ما ادرس، ما درست ولا شيء. والله اذكر مره كان عندي لعب كره، سالت عن الاختبار، طلع قبل يومين ما 3 وما ادري عنه، ما داوم. فقلت لا خلاص ابي شهاده من جامعه الكويت، فنقلت من علمي طالب هندسه لكليه التربيه بجامعه الكويت، وتخرجت كمعلم جغرافيا وتاريخ. زين، سالفه الموسوعه ما في شيء اسمه موسوعه، كلنا نتعلم. بحكم شغلي انا احب اقرا، بس الله سبحانه وتعالى شوي اعطاني ذاكره لا باس فيها بالحفظ. بس انا ما شفت لو ولا مباراه في الدوري الروسي اكيد، وما اعتقد ان في واحد فتح التلفزيون وشاف الدوري الروسي، مع انه ارقام ممتازه وافضل لاعب الدوري وهداف وكل شيء. انا اذكر نسخته في برشلونه، وكنا دائما نقول هذا اللاعب ظلم. اعتقد كان مع فالفيردي لما دربهم فالفيردي، وكان في كلام كبير انه يروح ايطاليا، اليوفي اهتم فيه، ميلان اهتم فيه، روما اهتم فيه. يعني روما خلاص كنا توقعنا هذا اللاعب في روما، جناح ايمن سريع مهاري، قدم يسرى، تسديداته قويه. فظلم في برشلونه، كان المفروض ياخذ وقت اكثر لاثبات نفسه. الناس مو متقبله الفكره 100% لان ببالهم برناردو سيلفا، لكن كلاعب المفروض ان جودته ممتازه. انا احب التدرج، بمعنى ارسنال كان غايب سنوات، فلما يشارك في دوري الابطال ما اطلب منه ياخذ اللقب، ولا اطلب منه حتى السيمي فاينل، يحاول يعدي دور المجموعات. شكرا، اللاعبين ياخذون خبره دوري الابطال، يصير في احتكاك اكبر، الموسم اللي بعده ياخذون خطوه اعلى. ترى حتى الدوري في ناس يقولون اوه كان بالصداره وفشل وما فاز باللقب. لا حبيبي، هو بالصيف ما كان مرشح توب 4، كانوا مرشحين عليه انديه كثيره. فبرافو ارتيتا، يعني ما يصير قفزه مره واحده. الفريق صار عنده استقرار فني، لاعبينه بدأ ياخذون خبره، صار في انسجام اكثر، الدفاع تطور مع جابرييل وساليبا، ولو انه بعد يبي له خطوه اعلى بالدفاع. بس بشكل عام لا نرفع سقف الطموح اعلى من الامكانيات. هذا ميلان غاب عن دوري الابطال من اول سنه، طلع من دور المجموعات، السنه اللي بعدها وصل سيمي فاينل. تدرج. هل في اي نقطه تشابه ما بين السعوديه والصين وروسيا؟ الصين وروسيا مصدر اموالهم غير معلوم، واختراق للقوانين الماليه، والصين اسسوا شركات وهميه ومستثمرين حتى بالصين ما يعرفونهم، فصار في اختراق للقوانين وصرف اعلى من الايرادات. وانا اتوقع انت قصدك روسيا، اعتقد فتره انجي الروسي اللي شروا سمويل ايتو، وبعدها افلس النادي وباعوا اللاعبين، يصرف اعلى من الايرادات بشكل غير قانوني. وفي بعض المستثمرين عندهم مجهولين الهويه. في السعوديه غير، مصدر الاموال معروف، والمشروع له استراتيجيه واضحه، وفي رعايه من الدوله ككل، وصندوق استثمارات معروف من هم الاشخاص وشنو مصدر الاموال. لا كل شيء واضح، فرق كبير. سبحان الله، كل واحد وذاكرته. انا على القديم، خصوصا الفتره اللي انا يمكن تابعت فيها، نهايه التسعينات بدايه الالفيه، اذكرها كانها اليوم. بس اسالني عن اخر 3 سنوات، اسالني عن الموسم اللي طاف، اخربط. الزمن صار سريع، بسرعه قاعد تصير صفقات، انتقالات، ارقام كبيره، مباريات، يعني عدد ضخم من المباريات. فالسنوات الاخيره انا اعتقد اني الاضعف فيها، لكن في القديم اعجبك. يعني الحمد لله لا باس فيها. زائد الارشيف، يعني مثلا هذه صارت
1950 و60 و70 لاني ارشف البطولات الكبيره، المباريات المهمه فقط، مو كل شيء. انتر 2010 مورينيو العظيم ما راح يرجع، ميلان ساكي وانشيلوتي ما راح يرجع، يوفي ليبي، روما كابيلو، لاتسيو فينجر اليكسون ما راح يرجعون. جيل وانتهى، حقبه كالتشيو وانتهت. على هالوضع هذا 10 سنوات لا تتوقع ان في جيل راح يطلع تاريخي. ممكن يفوزون بطولات، ينافسون، يزعجون الانديه التوب، بس لا اللاعبين القدامى موجودين، ولا حده التنافس، ولا الاموال، ولا الرؤساء التاريخيين. مع الاسف هذه فكره والله العظيم، لان احنا سوينا انا ومحمد سهيل بالشارجه ومسرح وحضور جمهور، عشنا اجواء والله راح تبقى معي طول العمر، وباذن الله راح نكررها بالكويت. فليش ما نسويها بالشرقيه، بالرياض، بجده، يعني الاماكن اللي دائما يرددونها علينا. ابو عباس تعال، مع حضور الناس راح تصير اجواء خياليه، وانا اعرف هناك الجمهور يحب برنامج تحدي 30، فلازم اطرح الفكره على مساعد. يلا قبل لا نمشي، هذا اخر سؤال. باذن الله دائما انا اقول خلال اسبوعين او 3 اسابيع اتاكد ان دار النشر جهزت اللينك لكل دول العالم، زاد انا اكلم الشركه اللي يتعامل معاها مساعد، واتاكد انه يوصلون حق كل دول العالم، واتاكد ان الكتاب يوصل لاقل تكلفه. يعني انا قاعد اوصل معاهم خلينا نقول بالدرهم او الريال 100 ريال واقل، انا ابي اقل، بعد اقل والله قاعد اقلل التكلفه له، حده يعني. انا بلغتهم قلت ربي يشهد ما ابي شيء منه ربحي على التكلفه، ما ابي يكون ثقيل على الناس. فان شاء الله خلال اسبوعين او 3 اسابيع. ما قدرت امشي قبل ارد على السؤال. جيمي كاراجر وجاري نيفل، قسما بالله من دون اي عاطفه اتكلم بالواقع، هذيل الناس وقحين ما يستحون، عندهم هذا التعالي الانجليزي ان احنا افضل خلق الله، احنا كل شيء صح، لازم كل شيء يكون محوره انجلترا. لما كان البريمير ليج ياخذ اي لاعب وما زال ياخذ اي لاعب من كل دوري ما اعترضنا. عندك قوه ماليه، منشاتك صحيحه، قانونيا شغلك صح، لا والله ما اعترضنا عليك بألف عافيه. الحين نفس الشيء قاعد يطبق بالسعوديه، واللاعب عنده الرغبه في الانتقال، وراتب محترم، وفي تنافس ما بين كل الانديه وصندوق استثمارات، وشعبك قاعد ينتقل، هذا جرد موجود، وفي لاعبين قاعد يروحون ومدربين. ليش معترض؟ زعلان لان ما اخذوك؟ احرق، اضغطهم اكثر والله. مسألة تعالي الانجليز، تذكرت كاس العالم فكرتها من جوريمي، شخص فرنسي. انجلترا ما شاركت اول 3 نسخ 1930 و34 38. ليش معترضين؟ ليش الفكره مطالعه من لندن؟ ما نبي نشارك. ما شاركوا الا ب 1950 كاول مره. محور الكون والله، شعب الله المختار.